السلام عليكم واهلا بكم مع درس جديد من درسنا النهارده Factorize Quadratic Trinomial Expression. اتفقنا قبل كده قبل ما نبدا لازم نكون عارفين يعني ايه العنوان اللي احنا بنشتغل. فنكون عارفين يعني ايه كلمه Quadratic Expression. Quadratic Expression ده بيتكتب في صوره ax باور 2 plus bx plus c. ودي equation of the second degree أو expression of the second degree لأن عندي الباور هنا raised to the power. طب كلمة factorization اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده إن هي convert the expression to the product of two or more terms. الدرس ده مقسوم جزئين. أول حاجة لو كان ال coefficient ال a equals 1 يعني أنا عندي هنا مكتوب الإكسبريشن ده بيتكتب في صورة x باور 2 plus bx plus c أو ال a دي not equals to 1. طب تعالى نفهم مع بعض. طبعا السؤال بيجي لنا بيقول لنا factorize each of the following. أول سؤال بيقول لي x باور 2 plus 5x plus 6. عشان نعمل factorizing للquadratic equation أول حاجة لازم نتأكد منها إن الإكسبريشن مكتوب بالترتيب. يعني إيه مكتوب بالترتيب؟ يعني أكبر باور عندي هنا هو الباور الأولاني اللي هو باور 2 مكتوب في الأول سواء إذا كان باور 2 باور 3 أو باور 4. بعد كده الباور بيحصل له عندنا decreasing order. يعني أنا عندي باور 2 بعدين الإكس raised to the power 1 وبعد كده مفيش إكس أصلا. تاني حاجة لازم أتأكد منها إن مفيش common factor. اللي مش فاكر درس الكومن فاكتور يرجع للدرس اللي فات. اتكلمنا فيه عن common factor وإزاي إن إحنا نعرف الإكسبريشن فيه common factor أو مفيش. طب لو بصينا للإكسبريشن اللي موجود قدامنا هنلاقي عندي الإكسبريشن ده 3 term يعني هنا trinomial expression raised to the power 2 يعني دي quadratic equation. طيب وبعد كده عندي ال coefficient equals 1 وموجود بالترتيب ومفيش فيه common factor. طب نحل إزاي؟ كل اللي انا هعمله هقول له هفتح 2 brackets بالشكل ده واقول انا عندي الاكس باور 2 عاوز 2 نمبرز نعملهم تايمز يدينا اكس باور 2 هلاقي عندي هنا الاكس والاكس. بعد كده انا هبدا من اليمين عاوز 2 نمبرز لو عملت لهم تايمز يبقوا ايكوال 6. لو عملت لهم بلس ناخد بالنا من الساين دي. انا عندي 2 نمبرز لو عملت لهم تايمز يبقى ايكوال 6 لو عملت لهم بلس بقت الانسر ايكوال 5. فلاقي ان التو نمبرز اللي اعملهم تايمز يبقوا ايكوال 6 واعملهم بلس يبقى ايكوال 5 اللي هم 3 و 2. بعد كده الساين بتاعت الميدل هي الساين بتاعت الكبير. يبقى دايما الميدل هي الساين بتاعت النمبر الكبير. عندي بعد كده ال 6 دي كانت بوزيتيف فهقول له البوزيتيف تايمز بوزيتيف ايكوالز بوزيتيف. نكرر تاني مع بعض. انا قلت الاكسبريشن ده هنا تراينوميال اكسبريشن ومكتوب بالترتيب ومفيش فيه كومن فاكتور. نبدأ بعد كده أنا عاوز 2 نمبرز أعملهم تايمز يبقى ايكوالز اكس باور 2 فقلت أنا عندي اكس وعندي اكس. بعد كده عاوز 2 نمبرز نعملهم تايمز يبقى ايكوالز 6 نعملهم بلس بقوا ايكوالز 5. فهلاقي إن ال 2 نمبرز دول 3 و 2. طيب بعد كده إيه اللي هيحصل؟ أنا عاوز هنا ال 2 نمبرز دول الكبير دايما بياخد الساين بتاعت الميدل وبعد كده بقول له بلس تايمز بلس أو بوزيتيف تايمز بوزيتيف ايكوالز بوزيتيف. طب نحل سؤال تاني مع بعض نفس النمبرز اكس باور 2 minus 5x plus 6 نفس الكلام هنفتح 2 brackets. الاكسبريشن ده موجود بالترتيب ومفيش فيه common factor. مفيش فيه common factor ليه؟ لأن عندي هنا x باور 2 بعدين x هنا مفيش x يبقى مفيش common factor في الفاريبل. الكوفيشنت x باور 2 هنا 1 يعني معنى كده مفيش common factor in numbers. من الأول أنا عندي x باور 2 اللي هي equals x times x. عاوز 2 numbers لو عملت لهم times يبقى equals 6 عملت لهم plus بقوا equals 5. هيبقى ال 2 نمبرز عندي هنا 3 و 2. طيب احنا اتفقنا ان الميدل دي دايما هي الساين بتاعت النمبر الكبير. وبعد كده بوزيتيف تايمز نيجاتيف ايكوالز نيجاتيف. نقول تاني مع بعض انا x باور 2 بلس 5x ماينس 6. بنفس النظام بنفتح 2 براكتس. الاكسبريشن مكتوب بالترتيب مفيش كومن فاكتور يبقى انا عندي الاكس باور 2 اللي هي ايكوالز x تايمز x. بعد كده عاوز 2 نمبرز لو عملت لهم تايمز يبقوا ايكوال 6. ناخد بالنا المره دي بيقول لي هنا عندي ماينس. في كل مره كنت بقول انا عاوز 2 نمبرز لو عملت لهم تايمز يبقوا ايكوال 6 عملت لهم بلس بقوا ايكوال 5. المره دي انا عاوز 2 نمبرز لو عملت لهم تايمز يبقوا ايكوال 6 عملت لهم ماينس ايكوال 5. هلاقي ان ال 2 نمبرز دول 6 و 1. اتفقنا دايما ان الكبير بياخد الساين بتاعت الميدل يعني تبقى بلس وبعد كده اقول له نيجاتيف تايمز بوزيتيف ايكوالز نيجاتيف. نشوف سؤال تاني
لو أنا عندي x بار 2 minus 5x minus 6. بنفس النظام الاكسبريشن مكتوب بالترتيب، يبقى نفتح 2 brackets ومفيش عندي common factor، يبقى أنا هقول له الx والx. 2 numbers لو عملت لهم times يبقوا equal 6، عملت لهم minus بقوا equals 5. ال2 numbers دول هيبقوا عندي هنا 6 و 1. اتفقنا إن الساين بتاعت الميدل هي الساين بتاعت الكبير، يبقى عندي هنا minus. negative times negative equals positive.